أستاذ، سننتقل إلى الهندسة أليس كذلك؟ ندوزو لا جيومتري. إذا هاد المصطلحات خاصين بالهندسة. إذا أولا عندنا لي زوتي دو جيومتري، أدوات الهندسة. إذا أدوات الهندسة كنعرفوهم: مسطرة، لا ريغل، كوس أو مثلث، ليكار، منقلة، ان رابورتور ou bien le rapporteur نصف دائرة، بركار، لو كومبا، نقطة. إذا النقطة لو بوان. إذا النقطة لو بوان ماشي لا بوان، لو بوان. قطعة ان سيغمون. مستقيم اون دغوات. نصف مستقيم اون دومي دغوات. إذا زاوية أونغل. إذا الدرس ديال الزوايا غنشوفو لي زونغل دغوا، أونغل دغوا زاوية قائمة، أونغل إيغو، أونغل أوبشي. إذا دائرة ساق. الدائرة اش كيكون عندها؟ مركز لو سونتر. إذا مركز الدائرة لو سونتر، الشعاع ديالها لو غايون، القطر ديالها ديامتر، لو ديامتر. مربع، كاري، مثلث، تريونغل، تريونغل، أونغل، تريونغل. المثلث عنده ثلاثة أجزاء. مستطيل، ريكتونغل، معين، لوزونج، متوازي الأضلاع، باراليلوغرام، منتصف. إذا منتصف قطعة، ميليو، لو ميليو دان سيغمون، ضلع، لو كوتي. إذا لي كوتي دان كاري سون إيغو، إذا متقايسين. شبه منحرف، ترابيز، رأس، سومي. إذا رؤوس المثلث. إذا المثلث عنده ثلاثة ديال رؤوس، إذا 3 سومي. سهلة. نعم. جي لا دوزيام بارتي دو لا جيومتري. دونك عندنا سونتر، إذا ديجا درناه. مركز، إذا مركز الدائرة، لو سونتر دان سيركل. قطر الدائرة، إذا ديامتر. قطر رباعي، مثلا قطر مربع أو قطر مستطيل كنقول ليه دياغونال، لي دياغونال. شعاع الدائرة، إذا غايون دان سيركل. قوس، ان ارك. محيط، بيريمتر. مساحة، لاغ، إذا لاغ أو بيان لا سيرفاس. إذا من الأحسن نديرو لاغ. حجم، فوليوم، رباعي، ان كادريلاتير. دونك لا سيميتري، تماثل. دونك عندنا لا سيميتري سونترال، التماثل المركزي. لا سيميتري أكسيال، التماثل المحوري. دونك اون دي مماثل لو سيميتريك. ازاحه، ترانسلاسيون. اذا المستوى، بلان. اذا المستوى عنده دو ديمونسيون، اذا عنده جوج ديال الابعاد. الفضاء، اسباس. اذا اسباس عنده ثلاثه ديال الابعاد: لا هوتور، لا لونغور، لي لارجور. اذا مثلا لا كلاس تاع اسباس، اذا عباره على فضاء. باراليل، موازي. إذا دو دغوات باراليل، إذا مستقيمان متوازيان. بيربونديكولار، متعامد. إذا دو دغوات بيربونديكولار، إذا هما اللي كيعطونا زاوية قائمة، ان أونغل دغوا. سيكونت، متقاطعان، دو دغوات سيكونت. إذا نزيد هنا اس، إذا متقاطعان. بريزم، موشور. لارجور، العرض. لونغور، طول. La hauteur, l'artificiel. C'est clair? Oui, merci beaucoup, maître. Allez-y, donc بقات لنا لا ديغنييغ باراغراف. إذا بقى لنا الفرع الثالث والأخير: الأنشطة المبيانية والإحصائية، لي زاكتيفيتي غرافيك إي ستاتيستيك. يلا تقى. إيشيل، سلم. جيد. دونك ليشال هو السلم. إذا السلم هو كيحول لنا المسافات الحقيقية إلى مسافات على الخريطة أو العكس. إذا ليشال هو خارج قسمة المسافات على الخريطة على المسافات الحقيقية. دونك ليشال إيكال لي ديستونس سور لو بلان سور لي ديستونس ريال. أوفسول، لابسيس. أكس، محور.
إذا عندنا لاكس دي زابسيس محور الأفاصيل، إي لاكس دي زوردوني إذا محور أراتي. عندنا الإحداثيات هما لي كوردوني، إذا لي كوردوني إحداثيات. حصيص إذا بالنسبة للإحصاء حصيص، إذا الحصيص هما اللي كنحسب مثلا أحصي عدد التلاميذ، إذا هذوك عدد التلاميذ كيتسموا حصيص. إذا الحصيص ليفيكتيف. إذا دالة فونكسيون، دالة تآلفية فونكسيون في. دالة خطية فونكسيون لينيير. منوال إذا هذا المصطلح خاص بالإحصاء. مود إذا المنوال هو القيمة الموافقة لأكبر حصيص. لا بروبورسيوناليتي تناسبية، إذا التناسب بروبورسيونيل، إذا المتناسب بروبورسيونيل. الأصل لوريجين، إذا الميل لا بونت، إذا الميل كيتعلق ليا بالدوال. السرعة المتوسطة لا فيتاس مويان. بورسونتاج النسبة المئوية. المنحى إذا المنحى من إلى لو سونس. الاتجاه لا ديريكسيون. معامل كويفيسيون par exemple coefficient de proportionnalité معامل تناسب. تمثيل مبياني représentation graphique. تردد فريكونس، التردد تا هو كنلقاوه في ستاتيستيك، إذا في إحصاء. إذا عندي هنايا حصيص وعندي حصيص إجمالي إفيكتيف، دونك ليفيكتيف توتال، وعندي الحصيص المتراكم ليفيكتيف كوميلي. مزيانة توقع؟ نعم. جيد. إذا عندك شي تساؤل؟ لا مشكور أستاذي الكريم. جيد. المصطلحات كاملين غنعاودوهم بالتفصيل في لي لوسون اللي غادي نديرو. دونك اون فا ساريتي لا، على بروشين ان شاء الله. الله يعاونكم. توقع؟ باي باي. إن أعجبك محتوى القناة تفضل بالاشتراك معنا، ولا تنسى ضغط الجرس للتنبيه